عرفتي شنو هي توصل لواحد البلاد اللي ما كتعرف فيها حتى واحد وما عندك حتى ورقه وتعرض للحقره؟ خاصك تكون حماده الشروقات. حماده الشروقات 36 سنه، زاد نهار 19/10/1985 في مدينه الدار البيضاء حي بتا، من عائله مكونه من اخت واخ وام. توفي الاب ديالو وهو مازال في الباك، سقط 3 المرات في الباك وقرر يدير التكوين المهني وحصل على الدبلوم تقني في صناعه الميكانيكيه. قبل ما مات الاب ديالو عاش حياته كأي طفل في وسط عائله متوسطه، لان الاب ديالو كان تاجر لا باس عليه ما خصو التاخير. من بعد خسرات ليه اكثر من 40 مليون ديال السلعه. من بعد هاد الازمه هذه جاه المرض اللي خلاه في الفراش حتى مات سنه 2006. ومن هنا بدات المعاناه، ولات الام هي المسؤوله على ولادها، لعبت الدور ديال الام والاب. شي مرات كنحلم براسي معنقو، كنفيق ما كنبغيش فهمتي، كنفرح، كنحس براسي كنهضر معاه وكنعنقو بحال كنحس كنقول راه ما ماتش، كنفيق القرار راه احلم. شنو تقول لك وكان يمكن انك ترجع؟ شنو تقول لك؟ هادشي اللي قلت لك. شنو حماده ما تحملش الموت ديال الاب ديالو وتمر اللي كضربها الام ديالو كل نهار، وبدا الخدمه مع واحد مول المحل في كراج علان ب1000 درهم للشهر، وخدم عارض ازياء. ومن تماك وهو كيخطط كيفاش يوصل للحلم ديالو اللي هو الغربه، حيت كيشوف الغربه هي المستقبل، لان عائله الام ديالو كاملين ساكنين في فرنسا، والام ديال حماده زارت فرنسا وهو مازال صغير. ومن هنا بدا الحلم الطفل المغربي حماده كيخطط للهجره. جاتو الفكره من صحابو بلي الصويره هي المصدر الوحيد اللي غتوصلوا للحلم ديالو. حماده ناض تعلم الانجليزيه وتوجه لمدينه الصويره. بدا اول رحله ديالو، تعرف على قوريه في الصويره، جابها لكازا، عرفها على الام ديالو. من بعد سافرت رجعات لبلادها. كانت العلاقه ديالهم مستمره لمده عام وتفارقوا. واخا حماده الى يومنا هذا ندم على ديك الفرصه اللي ضيع، حيت ديك البنت شاف فيها انسانه طيبه ومؤخرا تلاقى معها، لكن فات الاوان لانها مرتبطه. من بعد ما تفرق حماده مع القوريه في الصويره، قرر يعتمد على راسه وما يعولش على شي قوريه ويحقق الحلم ديالو. سنه 2013 في عمره 27 عام تعاون مع خالو صيفط له فيزا توريست. مشى حماده وصل لفرنسا، واخيرا حقق اول حلم ديالو. كل حلمه كيحلمها في فرنسا كيشوف راسو في المغرب، كضربو الفقه كيتلقى راسو في فرنسا كترجع ليه الفرحه. دوز عامين ديال التخبيه وتماره، وكان خدام في البناء في الصباغه مع خالو اللي دار فيه الخير عمرو ينساه ليه. من بعد عامين حماده شد وراقو، هنا بدل الخدمه ولا خدام في باتيسري، وتعرف على قوريه اوكرانيه في 2015 وصور معها اول فيديو لاحو في الفيسبوك. فيديو جاب ليه التفاعل وطلبوا مني يعاود يصور لهم فيديو اخر مع ديك القوريه، وبدا طلق لهم اول لايف من اليوتيوب. تفاعلوا معاه بزاف ديال الناس، ومن هنا ولا يوميا كيدير اللايفات. ومن بعد حماده تعرف على سليم حمومي وبدا كينوع في المحتوى ديالو، ولا كيدير المقالب وفلوغات والتجارب الاجتماعيه. كل مره كيطور من المحتوى ديالو، حتى لواحد النهار تعرف على واحد الدري سميتو حمزه اللي كان كيعاونو في المونتاج، ودار دوره في اوروبا. اول عام جا للمغرب هو وسليم حمومي، تعرفوا على سيمو الصدراتي. واحد النهار حماده داروا واحد الميطاب هو وسليم حمومي هي بالضحك، ولكن تفاجئوا في الاخر بزاف ديال المتابعين اللي جاو. حماده كان عنده خلاف قديم مع فيصل بلوغ بسبب واحد اللايف، ولكن تصالحوا في الاخر. حماده كيعترف فيصل بلوغ هو احسن بلوغر عنده، حيت بدا من الصفر ووصل للحلم ديالو. زندگی زندگی محبتي محبتي زندگی هي زندگی هي ماندگی بولو به هم بده. بعد ما حقق حماده الحلم ديالو في الغربه، باقي ليه الحلم ديال الام ديالو اللي هو الدار. شرى الام ديالو شقه في حي راقي في كاليفورنيا في كازا، واخيرا حقق الحلم الثاني ديالو. بقى ليه حلم الاخير هو الزواج، اللي كل مره كينوي معقول مع شي بنت الناس كيفشل ليه الزواج. ومن بعد تزوجات الاخت ديالو الصغيره
ومؤخرا حماده جات صدمه من الام ديالو باللي مرضت بالسرطان. كنتمنى من الله يشافيها ان شاء الله. بخير انا احسن منه. والله الحمد لله. حماده الشروقات، هذه هي قصه شاب مغربي مكافح، شخص عفوي وعزيز عليه يدير الخير في الناس. كنبغيكم بزاف.